أنا رح أسألك سؤال بسيط. إمتى آخر مرة حسيت إنك لحالك؟ مو لحالك يعني ما في حدا بالغرفة معك، بس لحالك يعني ما في حدا عم بيراقبك، ما في كاميرا، ما في تتبع. أنا رح خبرك اليوم بشي أنت ما طلبته ولا يمكن حتى كنت بتعرف فيه ولا وقعت عليه بإرادتك. رح أخبرك إنه من اللحظة اللي وقفت فيها بغرفتك أو بالمقهى أو بأي مكان تاني، جسمك صار ينتج بيانات بيتم التقاطها وحفظها. مو بيانات من تليفونك أو من الكاميرا أو من الميكروفون ولا حتى من الكاميرات الموجودة، كاميرات المراقبة، من شيء ما راح يخطر على بالك لو ما شفته بالعنوان، واللي هو الواي فاي. الراوتر اللي موجود بكل بيت، اللي ما بتفكر فيه أبدا أنه ممكن يكون عم بيتجسس عليك. تخيل معي أنك قررت تاخد إجازة من كل شيء حولك وطلعت وتركت موبايلك وتركت بطاقاتك الائتمانية بالبيت وطلعت لحالك، معك أوراق نقدية ومفتاحك بس، ما معك شيء تاني. قعدت بكافيتيريا وطلبت قهوة وصرت تتفرج على الشارع. رح تحس حالك حر وما في حدا عم يتجسس عليك، صح؟ حاسس حالك أنك قاطع الخيوط كلياتها، أنك اختفيت وما في حدا بيعرف وين محلك. بس إذا عم فكر هيك بتكون غلطان، لأنه بالضبط بهاللحظة بالمقهى اللي أنت قاعد فيه كان في نظام قادر انه يعرف انك قاعد على هذا الكرسي عم تشرب قهوة. كل هذا عم بيصير من الراوتر اللي موجود بالمقهى. بعام 2012 بلندن باحثين اسمهم كارل وودبريدج وكيفن شيتي كانوا شاغلين حالهم بتجربة غريبة. كان عندهم جهاز بيلقط موجات الواي فاي اللي موجودة بالهواء، وهذا الجهاز كان بيقدر انه يكتشف اذا في حدا ورا الجدار، ما بيشوفه ولا بيعرف شكله، بس بيحط لك ستيك مان مكانه وبيعرف كيف عم يتحرك. ما حدا كان بيدرك قديش هذا الشيء رح يكون مهم، وكلياته كان مجرد تجربة أكاديمية بالجامعة. واليوم بعد 14 سنة صارت سلاح. بعام 2018 MIT تدخلت. مختبرات MIT بدأوا انهم يشتغلوا على نفس الفكرة. نسيت اني اشغل الأضوية فاعذرونا. وقبل ما نكمل، إذا بيعجبك محتوى الفضاء والذكاء الاصطناعي والتكنولوجيا بشكل عام، لا تنسى تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس ليوصلك كل شيء جديد. وهلأ خلينا نكمل. بدأوا يشتغلوا على نفس الفكرة بس بمستوى أعلى. مو بس شافوا الاستكمان، بل بدأوا أنهم يرسموا الحركة. يعني تخيل من إشارات الواي فاي اللي بتمر من بين الحيطان أو من بين الجدران، قدروا أنهم يرسموا أشخاص. شخص بداخل غرفة عم يتمشى، بيجلس، بيمد إيده، بيرجع بيقوم، وأنت شايفه كهيكل عظمي عم يمشي جوا. حتى لو كانت الغرفة معتمة بالكامل رح يقدر هذا الجهاز انه يشوفه. فالمهم اننا نعرف انه الواي فاي ما بيحتاج لا ضوء وبيشتغل بالظلام وورا الجدران بشكل عادي. اذا بنرجع لعام 2013 طلعت تقنية اسمها البي اف اي، واللي هو اختصار لتقنية البيم فورمينج فيدباك انفورميشن، واللي هي بتعتبر معلومات تغذية لتوجيه الاشارة. يعني الواي فاي بدل ما ينبس بكل البيت وما فيه غير جهازين، راح يصير في استهلاك على الفاضي. فليش ما يعرف هذا الجهاز لوين يبس ويبس مباشرة للجهاز بدون ما يضيع طاقة، وتصير قوته مكثفة أو يعني موجهة. وهذا الشيء اللي صار بعام 2013 على واي فاي 5. فيعني هي بالواقع كانت ميزة للواي فاي ليصير أقوى. مثل وكأنك إذا دخلت كهف في عندك خيارين، يا أنك تنور كل المكان يا أنك تنور للمكان اللي عم بتتفرج عليه. بس المشكلة أنه هذا البي اف اي اتصمم بدون تشفير، وكان القرار مقصود لحتى ما يأثر على سرعة الانترنت. بس الشيء اللي نسيوه انه الانسان 90% منه مياه، وهي المياه بتعكس الموجات الراديوية اللي بيطلعها الواي فاي، وهذا الشيء بيخليه يكتشف مكان الانسان او البني ادم بالتحديد. فلما انت تمشي او تطق رقبتك مثلا، كل هذا راح يقدر يشوفه الواي فاي، لانه اي شخص بيقدر انه يشوفك. واحد قاعد بالكافيتيريا فاتح كمبيوتره، بيفتح جهاز الاس دي ار سوفتوير ديفايند راديو، وبيقدر انه يشوف تحركاتك ببيتك. وهذا الجهاز ممكن انك توفره بسعر اي موبايل، لانه سعره بيوصل لاسعار الموبايلات العاديه، وبدون حتى ما يخترق شبكتك او يسجل كلمه السر. كل هذا عم بيصير من التقاط الموجات الراديويه والانعكاسات اللي عم بتصير فيها، واللي هي البي اف اي باكيتس. والادوات الامنيه التقليديه بتكون عمية بالنسبة لهيك أجهزة، لأنه ما عم يسبب لا اختراق ولا هجوم على الشبكة، بس في شخص عم يتبع الموجات الراديوية بالهواء. بنهاية 2025 طلع معهد كارلسروه بألمانيا وعملوا تجربة على 197 شخص. الموضوع كان هل الواي فاي بيقدر انه يميز الاشخاص؟ يعني مو بس انه يحس بحركتهم، عم بيحركوا ايديهم، عم بيقعدوا ويقوموا، بل انه يميز بيناتهم، انه انت وهذا الشخص شخص تاني. والشيء اللي بيصدم انه النتيجة بنسبة النجاح كانت
قريبة من 100. ما احتاجوا لأنه يشوفوا وجوه الأشخاص، ما احتاجوا لتليفوناتهم إنه يكونوا بجيوبهم، ولا احتاجوا شيء يميزهم يعني له علاقة بالإنترنت والواي فاي، بس احتاجوا إنهم يكونوا موجودين بهذا المكان لبضع ثواني. وخوارزمية الذكاء الاصطناعي اللي مربوطة بهذا ال STR قدرت انها تميز الاشخاص. وعلى حسب ما عم بيقولوا انه كيف قدر انه الذكاء الاصطناعي يعرف او يميز الاشخاص، فبالطريقة نفسها اللي بيقدر موبايلك يعرف بصمة ايدك، بس هاي المرة هي بصمة المشية. كل شخص له بصمة مشية مختلفة، وطريقة مشية الشخص بتعكس الموجات بشكل مختلف عن الثاني. فالذكاء الاصطناعي مسك هاي الفروق الدقيقة اللي البشر حتى ما بيحسوا فيها، وبيبني منها توقيع السيجنتشر لكل شخص. يعني حتى لو كنت مفكر انه ما حدا شايفك او بيعرف كيف بتمشي، موجات الواي فاي شايفتك وعارفتك. بعض الناس اللي عم بيشتغلوا بالذكاء الاصطناعي وهي الامور عم بيقولوا انه شو هي المشكلة الكبيرة اللي عم بتخليكم تخافوا من تعقبكم على الواي فاي. ما اصلا نحن موبايلاتنا 24 ساعة بايدينا، وكاميرات اجهزتنا بتصور 8K، وفيها ميكروفونات، وعم نستخدم تطبيقات جوجل مابس او ابل مابس، وشغال فيه الموقع والبلوتوث وكل المزايا اللي موجودة باجهزتنا. فاكيد ما لازم نخاف من الواي فاي بس لانه اجهزتنا عارفة كل شيء عنا. بس في فرق جوهري واحد: الكاميرات او الميكروفونات او التطبيقات هدول في قانون بيتحكم فيهم، وانت موافق عليهم وبتقدر انك تحذفهم او تعطلهم. مثلا بطاقتك البنكيه وموبايلك ممكن تحطهم بغرفه تانية، خلاص راح كل التجسس. بس الواي فاي ما بتقدر انك تمسحه من الهواء، موجود دائما حتى لو ما كنت مركب ببيتك، جارك عنده، وكل هذا عم بيصير بدون ما تحس فيه ولا تشوفه. وهذا هو الفرق اللي بيخليه خطير. البعض عم بيقولوا انه هذا البحث اللي تم على 197 شخص وقدر يميزون الذكاء الاصطناعي انعمل بمساحة مضبوطة، بس الشارع الحقيقي أو البناية أو مراكز التسوق راح يكون فيها آلاف الناس، أكيد ما راح يقدر الذكاء الاصطناعي يفصلهم كلهم. وهون الرد بيجي من الذكاء الاصطناعي نفسه. بعام 2024 صار في نظام قادر انه يميز وجوه الناس بالشوارع، وجواته في نظام بيعزل الاصوات عن الاصوات الصاخبة مثل صوت السيارات او الموسيقى، وما عادت مشكلة للذكاء الاصطناعي. لهيك الامور صارت اكثر جدية. وحتى بمنظمة IEEE، وهي اللي بتضبط معايير الواي فاي بالعالم، بعام 2024 انهوا تطوير الواي فاي 802.11bf، والهدف الرسمي منه كان انه يحولوا الواي فاي لمنصات رادار وحساسات رسمية. يعني هيك فينك تعتبر انه صار الراوتر قانونيا وتقنيا جهاز استشعار على كل كوكب الارض. وعلى حسب ما عم بيقولوا انه الاهداف منه راح تكون نبيلة وشرعية، مثل الاضاءة الذكية اللي لما تدخل الغرفة بيشتغل الضوء، لما تطلع بيطفي وهيك شغلات. او مثلا رعاية المسنين، بيقدر يتعرف على انه في شخص قاعد على الكرسي، إذا وقع عن الكرسي ممكن إنه يتصل للطوارئ، واللي بتعتبر أشياء حلوة مفيدة على حسب ما عم بيقولوا. بس المعيار نفسه بدون تشفير أو حماية للخصوصية ممكن إنه يحول أي راوتر بأي مكان لجهاز مراقبة خفي. ففينا نقول إنه الذكاء الاصطناعي هو اللي عمل خطر على موجات الواي فاي، لأنه هو اللي حول هاي التقنية الأكاديمية لأدوات تجسس. الموجات الراديوية موجودة من زمان، من عام 2012 عملوا هي الأبحاث الأكاديمية، والذكاء الاصطناعي قدر إنه يقرأ البيانات اللي عم بياخدها من هي الانعكاسات اللي عم تطلع بالموجات ويحللها ويميز الأشخاص. على حسب ما قرأت إنه في اكتشاف فلسفي وراء هي التقنية. يعني ما كنا بنعرف انه في بصمة لجسم الانسان مثل بصمة ايده او عينه. الفرق الوحيد اللي بيسوي هذا الشيء اخطر من بصمة الايد او العين انه بصمة الايد لازم تكبسها على الشاشة مثلا لحتى تشتغل، بس اذا كنت انت البصمة وين ما رحت راح تكون مراقب، وغير هيك ما راح تقدر تمسحها او تخفيها، موجودة بكل مكان. واذا بدك تسألني شو لازم نعمل حتى نقدر نتخفى من هي الواي فاي، فالجواب بصراحة حاليا ما في طريقة. يعني ما في شيء ممكن انك تحمله او تشيله بجيبك لحتى يمنع الانعكاسات اللي عم بتصير. يعني لا انك تطفي موبايلك او تفعل VPN راح يساعده، ولا انك تحط نظام حماية على الواي فاي راح يساعد، لانه كل هذا عم بيصير من الانبعاثات اللي عم تطلع الموجات الراديوية. بالنسبة للي حكينا عنه ال 802.11bf لسه قيد التطوير ولسه ما تم تطبيقه على كل العالم. فينا نقول انه لسه في وقت لانه يتم الضغط على منظمة ال IEEE لانها تغير او تشفر مثلا هي التقنية اذا كان ضروري جدا اننا نعملها. ثاني شيء انه يكون في قانون
بيحكم على هي الموجات. لازم القانون يتكيف مع هي التقنيات. بالنهاية بحب لكم انه كل ما دخلتوا على مكان لازم تتذكروا وكأنك عم تدخل على صفحة ويب وعم تترك أثرك في هاي الصفحة، أثر مو مرئي بس عم بينحفظ. وشكلنا بالأخير رح نصير مثل أخونا سول جودمان اللي كان دائما يغلف البيت كلياته بورق الألومنيوم ويلبس كمان جاكيت مصنوع من الألومنيوم لحتى يحمي حاله من الموجات الكهرومغناطيسية على ما أتذكر من الكهرباء. بس ممكن كمان إنها تشتغل على الموجات الراديوية الخاصة بالواي فاي. لو هالمعلومة وصلتك وخلتك تفكر وتنبهر شاركها مع رفقاتك وأصحابك وقل لهم إنهم مانن لحالهم. بالنهاية إذا عجبك الفيديو لا تنسى تعطينا لايك وتشترك بالقناة وتفعل زر الجرس لا يوصلك كل شيء جديد. كان معك محمد، بشوفك بالفيديو الجاي. سلام.